لا لا مادام يتحاور. اسمع، راجل هو باش طلع خويا، راجل طلع، راجل هو ما يتحاورش مع استاذ اسماعيل. ما كاش المسؤول. ما كاش اللي يهضر معاه، شكون اللي يهضر معاه؟ كاش اللي يهضر معاه. هذا من الفات هو معنا. هو نيته صح. خويا وجا normal، عادي عادي. بالك نيته صح. ماشي normal يا مسيو اسماعيل، ما همش شرعيين، ما كاش حوار، ما كاش حوار. كي يتنحاو نهضروا، كي يتنحاو نهضروا، ما كاش حوار. وهذا كريم يونس قول له غير رجع لبلاصتك. كريم يونس عمره ولا مازلنا في 20 ابريل لما درت عفسه تاع اللي يتحاور مع بن صالح خائن. لا حوار مع بن صالح ولا حوار مع انت بيدك كتبتها انت، بصح قلت السيد الرئيس الدولة عبد القادر بن صالح. تحاور مع الشعب، لازم تجي عشية. لا لا، رواح، لازم تحاور مع الشعب ماشي معاهم. لا لا، حوار مع الشعب، هما ما نعرفوش بهم. ما تنساش. ما نعرفوش بهم. ما تنسى يا اسماعيل، ما تنساش، الله يحفظك. ما تكلاسيش روحك معاهم استاذ، ما تكلاسيش روحك معاهم، ما توليش معاهم، راك مع الشعب، كمل مع الشعب. بارك الله فيك. انت دخلت معاهم في الوسمو، انت من فاتو انت معانا. البارح ما جابوش خداك رئيس الدولة، انا كي سمعت يقول السيد رئيس الدولة عباك راسي وجعني. ولكن نحينا له صلاحيات واعطينا له شروط لنروح الحوار، والا بدون شروط ما شروط الشعب. الحوار ايه. شروط الشعب، واحد ما يقعد، واحد ما يقعد.